السلام عليكم ورحمة الله تعالى، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ديال شنو دير من يلاه تجي لكندا. كاين فيديوهات كتار اللي تيدويو على لي زيتاب اللي تتبعها مني يلاه تحط رجلك في لايغوبور، بالاضافه انه مني كتوصل كاين دي زاجون اللي كيكونوا في لايغوبور تيعطوك لي فيش دي افيك دي غيد ديال كاع داكشي اللي كتحتاج ديرو مني يلاه تتوصل. انا غادي نحاول نعطيكم ان ريزومي على حسب التجربه ديالي، و ميم طون غادي نحاول نديتايي لكم كلكو بوين للاخوان الاخرين ما سمعتهمش في دي فيديو ديالهم مني كنت انايا جايه. دونك باذن الله نبداو بلا بروميير دي شوز. مني تحط رجلك تليفون، خاصك اون لين تليفونيك، لان هي باش هي اللي غادي تعطيها لكاع لي سيرفيس اللي غادي يكونوا دايرين بك، وهي اللي غادي تخدم بها. كاين بزاف ديال لي زوبيراتور، كاين لي افيك ابونمون سون ابونمون، كاينين بزاف ديال لي سيرفيس اللي tu peux choisir. المهم انا بيرسونيلمون كاينه مع بال مي سي ان ابونمون افيك ان انغاجمون. كاين ناس اللي تيقول لك نو tu peux prendre une carte sans engagement بحال شاطر، ولكن ça sert à quoi réellement انه avec engagement ولا sans engagement طونك chaque mois غادي تخلص un montant d'abonnement كيفاريي. مي هنا خاصك تنيغوسي، il faut apprendre à négocier. attention كاينه واحد 40 دولار pour activation de la ligne. هنا في كاع لي زوبيراتور تيديروها، مي كاين دي زوبيراتور اللي يكريديتوها لك من بعد، يعني كتصدق ما مخلصهاش. دونك هنايا يفو نيغوسيو على ريوسكم باش ما تخلصوهاش. انسويت من بعد لو تليفون كتمشي لو سيرفيس كندا pour avoir un numéro d'assurance sociale. هاد لو نيميرو سي فوتر ايدونتيتي، il ne faut le délivrer à personne. اي واحد يطلبوا منك خاصك تعرفوا علاش. نورمالمون كيطلبوا منك ان امبلويور، ça dépend la banque en plus des administrations ديال كندا ولا ديال كيبيك. مي سينون اي واحد يطلبوا منك خاصك تعرف علاش باغيه، و اون ميم طون تعقل على انك عطيتيه ليه. من بعد غادي تمشيو لارامكو باش ديروا لا كارت داسورونس مالادي. هاد لاسورونس هاد لا كارت ما كتكون فالابل حتى كدوز 3 موا، ce qui fait les 3 premiers mois vous n'êtes pas couvert. هنا كاين deux options، soit انك vous allez adhérer une assurance privée، soit انه الا مرضتي غادي تخلص. مي هنا il faut savoir qu'on paye trop cher si on n'est pas couvert. المهم انا نعاود لكم اون هيستوار ديال واحد السيد اللي جا ايميغري، ولدو كان مريض بزاف. مهم خاف، كان كيكحب السيد، خاف ولدو تيتوقف، هزو داه لا كلينيك. مهم قال لك 6 ولا ما عرفت ميم 8 هو اون اتونت بداك الوليد صغير. السيد كيتسنى مني جاي يخرج. مهم داروا الوليد لي زاناليز. هنا مني كون tu es pris en charge tu es bien pris en charge. شافوا لو ميدسان ما عطاش ان تريتمون، قال ليه الوليد il a besoin juste de boire de l'eau، hydrate le وخلي لو كور يعني هو يقاوم. il a payé 1500 دولار. دونك هنا خاصك انت تعرف كيفاش تجيري لي شوز ديالك. بيان سور غتجيب معاك لي زونتيبيوتيك من المغرب وكاع لي دوك كاع الدويات ديالك اللي غادي تحتاجهم. مي انت اللي كدير لي ريسك، واش tu prends le risque ولا tu ne prends pas le risque. انا شخصيا راني ما درتهاش، ومع العلم عندي 3 الوليدات وخليتها في الله من الحمد لله ما وقع لي والو. الحاجه اللي غادي ديرها من بعد غادي تمشي pour créer un compte bancaire. خاصك تعرف ان بزاف ديال لي بنك تيديروا ان سيرفيس gratuit pour les nouveaux arrivants. c'est un coffret اللي فيه plusieurs offres. il faut bien choisir tout simplement. وخاصك تشوف لان كاين اللي كيعطيو ميم ا لون تيرم. انا جي انتوندو دارنييرمون كاينين دي بنك اللي كيعطيو جوسكا 5 ans. المهم فا لا بروميير اني غراتويت، لا دوزيام الى 75%، لا تروزيام 50% des frais ou la quatrième à 25. donc tu ne commences à payer la totalité ديال les frais ديال لا بنك حتى لا 5e année. mais aussi خاصك تشوف لا بنك اللي غادي تعطيك
اللي عندها un service à long terme اللي مني غادي تبقى معاها elle va bien prendre en compte l'historique اللي غدير التعاملات ديالك elle va te faciliter مثلا pour la prise des crédits ديال de consommation ou les crédits d'habitat من هنا لقدام ان شاء الله. هنا demander la carte de crédit ما تعقش عليها ما تقولش لا ما نغرقش راسي في الديبار. خاصك تعرف ان هنا في كيبيك كاين دو زيدونتيتي كاين لو ناس وكاين لا كارت دو كريدي. لا كارت دو كريدي ملي تاخدها يفو كومونسي على موفمونتي او ليو باش دير لي زاشا ديالك بلا كارت دو ديبي حاول ديرهم بلا كارت دو كريدي. هاد لا كارت elle va te permettre انه هاد لي موفمون ils vont te permettre انك تكونستيتوي ان هيستوريك لاي حاجه غادي تحتاجها من بعد. الا بغيتي تبدل لو لويي كيطلبوا لك لا كارت دو كريدي بوغ افوار طون هيستوريك. الا بغيتي ان كريدي دابيتا سي لا ميم شوز. دونك حاول هي غير باش ما تخلصش لي زانتيغي نورمالمون كاين ان ديلي دو 21 جور. دونك اون فوا داك لو مونطون اللي كتكون خديتي كيولي فاكتوري تو لو رومبورس كوم سا باش تبقى ميتريزي لي ديبونس ديالك. فوالا. في l'aéroport, ils vont vous prendre un rendez-vous avec un agent d'immigration que vous allez prendre contact avec lui les prochains jours qui suivent votre arrivée au Québec. Normalement, c'est une rencontre avec des échanges, qu'est-ce que vous voulez, qu'est-ce que vous cherchez, afin de vous orienter vers les services qui sont adaptés à la recherche ديالتك. Aussi, il va vous conseiller une séance d'information pour connaître un peu tout du Québec. La séance d'information, je vous conseille de la faire chez la SFIC. C'est une association qui est personnellement d'Archandhom. Donc, ils vont vous assister aussi, par exemple, pour remplir les formulaires d'allocation des enfants, si vous en avez, pour remplir les formulaires et préparer le dossier d'évaluation comparative des diplômes aussi. وعندهم un autre service اللي à part la formation, c'est l'accompagnement pour la recherche d'emploi. Si elle est rémunérée par le ministère d'immigration, $188 pour les 4 jours. من بعد service غادي تمشي le SAC, service d'assurance automobile de Québec, pour le changement du permis de conduire. Et normalement عندك le droit de conduire de 6 mois avec le permis du pays d'origine. Après 6 mois il n'est plus valable, tu n'as plus le droit de conduire. أنا je vous conseille أنك ملي تجي ملي تجي تدفع لا دوموند وإن شاء الله غادي ندير لكم فيديو على كيفاش الأجواء باش كدوز لو بيرمي دو كوندوير هنايا في كيبيك على حساب التجربة الخاصة ديالتي. مهم هذا ما تحاولوش تزهزاو فيه لان لو طون يلباس فيت وغالبا تتوقف على طوموبيل سورتو الا عندك الدراري صغار. الحاجه اللي من موراها لي داليمونتير. هنا لي ريسورس ملي كنكونوا يلاه بادين كيكونوا شويه قلال او ميم طون كنتصدموا بلا ديبونس لانه كلشي غالي بالتكلوريزم اللي حنا كنكونوا مولفينو في المغرب سا غيان افوار هنايا. باش تعاون راسك كاين هنايا لونتريد اليمونتير اللي تيعطيو دي كونسيرف دي بات دي ليغوم هم سولون لو ديسپونيبل وتقدر تستافد لانه كتكون محتاج ليهم من يلاه جاي تكون محتاج تو سامبلومون. اخر حاجه اللي غادي ندوي عليها في هاد لا فيديو هي مني توصل يعني مني تكمل هادشي باذن الله وكلشي يدوز بخير بدا تقلب على اون ايكول باش دوز لا فورماسيون دو لونسمون دونتربريز. بيان سور هادي كلشي تعرفها كاع لي فيديو مكتوبين فيها. Vous pouvez trouver facilement une école. Ça va vous aider pour avoir la bourse. هي غتستافد منها لا فورماسيون يعني داكشي اللي غتشدو غادي ينفعك كيف ما بغى يكون غادي ينفعك لانك تعرف القانون شنو فيه تعرف شنو لي سيت مثلا un peu de quelques petits clés qui vont t'aider pour un premier départ في le monde du travail.
مي اوسي غادي تعاونك بيان سور بوغ افواغ لا بورس و لو بري بورس، تفورني على راسك في لي 3 بروميي موا. وغادي تعاونك اوسي حيت غادي تاخد ديك لا كارت étudiant اللي منها غادي تكون عندك اون غوميز في لا كارت ديال لو بوس كي دورغا بوغ ان an. المهم جيسبر ان هاد الفيديو تكونوا استفدتوا منه. الا احتاجيتوا شي حاجه بيان سور كتبوها ليا في لي كومونتير، انا غادي نحاول نجاوبكم عليها على قدر المعلومات اللي عندي. المهم ما تنسوش ديروا ابوني وجيم، والى الفيديو القادم ان شاء الله.